أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. ولا ولئن متم أو ولئن قتلتم متم ولئن متم ولئن متم أو قتلتم على الله لإلى الله تحشرون. لإلى الله ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. ول ولا ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. دي فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. واعف عنهم فاعف فاعف واستغفر فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في واستغفر الأمر. لهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله. فإذا غزمت فتوكل على الله. فإذا عزمت فتوكل على الله. فإذا غزمت عزمت عزمت فتوكل فإذا عزمت فإذا عزمت فتوكل على
على الله إن الله يحب المتوكلين. إن الله يحب المتوكلين दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظ- فظا غليظ القلب لا فضوا من حولك ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. ولو كنت فظ- فظا غليظ القلب لا فضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. واعف عنهم فاعف बेटा, فاعف فा है, فاعف عنهم واستغفر لهم واستغفر وشاورهم لهم واستغفر لهم فرازير فير باریک है. واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. فإذا عزمت فتوكل على الله فإذا عزمت فتوكل على الله. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن الله يحب المتوكلين